আশা করি আমরা ভালো আছি। আল্লাহ তাআলা আমাদের সকল ধরনের আফত বিপদকে আল্লাহ তাআলা রক্ষা করুক, আমিন। এবং সূরাতুল বাকারা চলছে আমাদের, দ্বিতীয় পারা চলছে। তো আপনাদের কাছে অনুরোধ করব, যারা নাকি এখন পর্যন্ত সাবস্ক্রাইব এবং বেল আইকন বাজান না, দয়া করে সাবস্ক্রাইব এবং বেল আইকন বাজিয়ে দিবেন প্রত্যেক নোটিফিকেশন পাওয়ার জন্য। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم. ليس عليكم جناح ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم. فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام. فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا اسم الله عند المشعر الحرام. فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. وإن كنتم من قبله لمن الضالين. وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله. إن الله غفور رحيم. إن الله غفور رحيم. إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا أولئك لهم نصيب مما كسبوا أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب والله سريع الحساب والله سريع الحساب. واذكروا الله في أيام معدودات واذكروا الله في أيام معدودات واذكروا الله في أيام معدودات. فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. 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 صدق الله العظيم.